وحجر اما كاش غاشي بزاف. السلام عليكم. سلام. ودي الحاج اللي هي شوف ticket. عندك ticket؟ والحاج عندك ticket الحاج؟ عندي. يا روح جيب ticket روح. حاج بصحتك. سيعطوك الزيت؟ عطاونا زيت. بارك الله فيك. اي مرحبا بك، مرحبا بك، مرحبا بكم. اي بارك الله فيك خويا، الله يعطيك الصحة، شكرا. مبادرة ما شاء الله على هذه المبادرة، مبادرة طيبة. بارك الله فيك، شكرا، مرحبا بك، بارك الله فيك، شكرا. رحمة الله. بصحتك، طاوق الزيت وحشاشيته 65. اي اخويا بصحتك. بلا مشاكل بلا. بارك الله فيك، شكرا شكرا شكرا. شوف يعني والله غير السلوك تاع المواطن داري في وسطنا. لا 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 بدون تعليق. بدون تعليق.